جديدة، بس ما فيهم يعرفوا امتى توصل لهم cadeau، janvier، février، mars. هلا نحن تنعدل شوي بعتقد بدنا لمارس حتى نصير شوي هيك مرجلجين، لان بتكون مكسور décembre و janvier، février بتبلش تقلع شوي، يعني بتوصل لهم ال cadeau على القليلة بمارس، المهم توصل يعني. هلا بتوصل. الو. الو، صباح الخير. Bonjour. يا اهلا. باسكال. باسكال. Bonjour. كيفك؟ Bonjour لإلي. Bonjour باسكال. حققها برضه بتأهل في حظ. طريقة الكتابة يلي كتبت فيها، وأكيد يتعرفوا على مواضيع كثيرة بطريقة هيك خلينا نقول خفيفة، منا صعبة، يعني مش كاتب بطريقة. في سبب ثالث، في فيتو من بعض أعضاء.